هنعمل مع بعض شويه اشكال للسمبوسه كده، وانت نقي اللي يعجبك منهم واعمل اللي انت عايزه. اول حاجه معانا الدايره دي هنقطعها 4 يا باشا. بقى اول شكل معانا للسمبوسه هتجيب دي كده، ده هتبقى كده وده هتبقى عليها كده. اهم حاجه بس تقفلها من تحت كويس. تدهن الحته دي، تجيب الحته التانيه قصادها تعمل كده، ولا سحر ولا شعوذه، لزقت. وبقى يا باشا هتروح عامل كده، تنزل بالحشو بتاعك، انزل كده بشويه ايه، ولا كتار ولا قليلين عشان تقفل كويس معاك وما تفكش برضه. وتروح عامل كده، تجيب من نفس العجينه اللي احنا عملناها، واعمل الحته دي كده والاطراف برضه عشان ايه تفكش معاك وانت بتسويها. واقفل يا معلم. وده شكل اول سمبوسه معانا. لا دي اول حاجه هتقفل دي كده، بعد كده هتروح عامل دي عليها كده، ودي هتروح عاملها كده ولف يا معلم. بص هتبقى معاك بالشكل ده. فكرني بالبوريتو بالظبط. هتجيب اللي تحت الاول مش اللي فوق، هتقفل ده وتجيب حته العجينه بتاعتك من هنا كده، واقفل دي على دي، والتانية بقى نفس الكلام. وده بقى يا معلم الشكل الاخير معانا في السمبوسه.